الله كيف قول له هاتي حلام انا هاكل ناصر هاكل ناصر هاكل هاكل ناصر مام انا هاكل ناصر مام خمسة حبيبي يلا العب والله العظيم لسه بيخاف منها امسك العب يلا خليها عربيه يلا يا نوتش خليها عربيه يلا خليها عربيه تفكي وقت يلا هو عارف ايوه برافو ناصر يلا تبع الله العربيه الجميله بقول لك ايه العربيه حلوه ادخل نام بقى عشان ايه كفايه اه لا بقول لك ايه ادخل نام يلا عشان هتدخل تنام من هنا وانا هلعب بقى قصدي هقوم عينها من هنا انا اللي العب هنيم مصر والعب بالصبح يلا يا عم الراجل دخ يا عم يلا تمام خلص يلا وانا ادخل بقى انا تمام توه جنبك توه جنبك خليها انسان بقى يا ناصر يلا خليها انسان في جوه اخش جوه هتلعب بقى شويه لا مش جديد بليز يلا يا ناصر عشان ننام بقى كفايه يا عمي ده خليها انسان بقى يلا ها ورينا منين برافو ها ها برافو ها ها دوس كتير دوس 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 هتاكل ناصر اكلك يا ناصر لا مرجع عربيه احسن اكل ناصر